يابا صبحكم الله بالخير. نبدي اليوم حلقتنا بالصلاة على محمد وآل محمد. صلوا على محمد وآل محمد. شنو شباب ما اشترك بالقناة؟ صدق كذي دعموا القناة، لايك واشتراك. تعالوا شوفوا الفيديو نار اليوم. تعالوا شوفوا اليوم شنو جبنا جديد، طير جديد دخل القناة. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا الوحش الجديد دخل القناة. شوفوا بلبل عراقي وحشي. يا الله، اللهم صل على محمد. افتح اول باب ندخل المحمية، شوف اخر التطورات بالمحمية بعد موت الافراخ. مات عندي 3 افراخ، ما ادري ليش الافراخ جاية تموت عندي. هذا الافراخ اللي نازلات بالقاع، شوفوها مات عندي 3، ما يقدرون يطيرون وينزلون. زين هذا الصعدات هنا. شو اخبارك انت؟ شو اخبار هذول الحلوين؟ ظلمة، خلي شغل فلاش ونجي. هاي الزعاطيط سوبر جامبو، صلوات على محمد وآل محمد. زين. تنشد كنا يا مالنا. شوف. 4 بيضات، حمام ملكي. هذا الزعطوط. الو الو الو. شوفوا لي هاي الزعاطيط شحالاتي. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا واحد. انت شنو اخبارك؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا 3 افراخ هنا لا يطلعون برا. تعال شو يرجحن. سد الباب. هذا هنا اكو بيض شاد. انت هاي هنا اكو بيضة بحرجاته. خلي هذا اسوي لعل. هاي هنا اكو بيض. هنا شنو الاخبار مالتكم؟ صلوات على محمد. بيضة. بيضة بيضة. انتم هنا شنو اخباركم؟ هنا بيضة جديدة، وهنا بيضة جديدة. الافراخ اللي هنا شو اخبارها؟ طالعات طايرات. هنا شكو ما في شيء. الله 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 الله. انت شو اخبارك هنا؟ هاي البيضتين اعتقد فازات، صار لي فترة ما شادة. انتم شنو اخباركم؟ بس بيض. بس بيض. هذا بس بيض. بيضتين. خلينا نصعد هنا نشوف شنو الاخبار. شو يبين هنا؟ ما يبين شيء. طبعا انا ما صورت لكم الافراخ اللي ماتت عندي. والله السنة هواي طيور ماتت عندي، خير من الله، الحمد لله والشكر. هنا شنو اكو؟ شنو اخباركم؟ هم بيضات. طبعا الماي كلش وسخ، لازم نروح نبدل ماي ونجيكم. الماي صاير كلش وسخ. هذا الحمامات مالات اخوي، شوفوا ذني رايحات هيك. هذا مسويه مال تثبيت مال حمام. شنو عندنا هنا؟ هنا عندنا بيضات اثنين، بعد ماكو بيض. منا ماكو. طبعا انا ما عندي خبرة بالحمام، بس هاي صاير بيه. صلوات على محمد. هذا الحمام الكريمي، هذا طار الفحل مالته، والله النتاية بدون فحل. هذا افراخه، هذا بنات الفحل. هنا شنو اكو هنا؟ هذا طارن زوج زواجي. صلوات على محمد وآل محمد. زوج زاجي ستين. هنا شنو اكو؟ ماكو شي. هنا شنو اكو؟ هم زوج زاجي. اللهم صل على محمد وآل محمد. بعد شنو اكو؟ ماكو شي. هذا افراخ حمام يا كريم. هذين الافراخ، هذين اثنين نثاية ظلن. طار الذكر والله النثاية اثنيناتين. شلونهم الحجاج؟